سلام طلبة سنة أولى حقوق، إن شاء الله الكل تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. انتم تشوفوا هذا فيديو كما العادة، جيتكم فيديو جديد اللي طلبتوه مني واللي هي مصطلحات قانونية. في الولايات الأخرى قالوا لي نقرأ أنجلي، بصح هي معظمها راكم تقراو فرنسي. راهو الموديل هذا ما فيهش حاجة كبيرة، يعني تقراو حوايج بالعربية مترجمة للفرنسي ولا بالفرنسي مترجمة للعربية الشرح تاعها. كما قلت لكم كما العاده ما تنساوش تدخلوا على زر الاشتراك وتحطوا لي لايك وتبارطاجيو مع اصحابكم باه تستفادوا. درك عاد نعطي لكم بعض الدروس وحفظوا المصطلحات القانونيه مليح، ومن بعد في الاخر نشوفوا سوجيات مواضيع مع الحل. فهمتوني؟ يعني كل ولايه وكيفاه حاطه لي سوجي تاعها. درك نبداو مع الدروس. أولا نبداو مع تعريف القاعدة القانونية اللي هو définition de la règle de droit ou la règle juridique. انتوما لهنا واش ديروا؟ تحفظوا الأسامي تاع هادو والمصطلحات القانونية كيما راهم باللغة الفرنسية، على خاطر الأسئلة كيفاه تجيكم يا إما تعطيكم المصطلحات بالعربية وتقولك أعطيهم لي بالفرنسية، ويا إما تعطيهم لك باللغة الفرنسية وتقولك أعطيني المصطلحات هادوما باللغة العربية. تاني حاجة القانون العام اللي هو لو droit public. تالت حاجة القانون الخاص اللي هو لو droit privé. رابع حاجة الدستور لا constitution. خامس حاجة اللي هي نشر القانون لا publication de la loi. انتم لهنا ما ديروا والو، تحفظوا الأسامي كيما راهي ما تبدلوا فيها والو. سادس حاجة اللي هي الحق المكتسب لو droit acquis. سابع حاجة القانون المدني لو droit civil. تامن حاجة القانون الإداري اللي هو لو droit administratif. تاسع حاجة القانون الدستوري اللي هو لو droit constitutionnel. عشر حاجة مدخل إلى العلوم القانونية نظرية القانون، نقولوا عليها introduction aux sciences juridiques. donc introduction مدخل aux sciences juridiques، sciences علوم juridique قانونية. la théorie du droit، la théorie c'est النظرية du droit والقانون. السلطة التشريعية اللي هي le pouvoir législatif. دونك السلطه لو بوفوار ليجيسلاتيف اللي هو التشريعيه. سما نتوما واش حديروا؟ ما تتخلعوش من النطق ولا حاجه، ما يهمش النطق على خاطر نتوما راح تكتبوا في الورق من بعد. واش ديروا؟ تحفظوهم تحت ورقه وتكتبوا تحفظوهم كيما راهم. ماذا بيكم نتوما تحفظوا اكثر، كل واحد واش عطالو البروف تاعو، واش عطاكم البروف تاعكم تحفظوهم كيما راهم، على خاطر هذاك واش راح يجيب لكم في السوجي. وتحفظوهم كيما راهم، اكتبوا عاودوا حتى تشفاو عليهم، على خاطر راح يجيوكم غير المصطلحات. رقم 12 السلطة التنفيذية اللي هي لو بوفوار اكزيكوتيف. لو بوفوار كيما كنا نقولوا السلطة، كيما راكم تشوفوا كلمة بوفوار راهي تتعاود، دونك سلطة راح تحفظوها كيما راهي وتبقى اشاك فوا تتعاود لكم هي نفسها بعد. رقم 13 السلطة القضائية اللي هي لو بوفوار جوديسيير. رقم 14 القاعدة القانونية الآمرة اللي هي لا ريغل دو دروا امبيراتيف. لا ريغل قاعدة، دروا قانون، امبيراتيف أميرة. رقم 15 القاعدة القانونية المكملة لا ريغل دو دروا سيبليتيف. دونك ريغل دو دروا حفظناها، قاعدة قانونية سيبليتيف اللي هي سيبليمونتير مكملة. نكملوا دركا مع الشطر الثاني من المصطلحات القانونية. رقم 16 المجتمع الدولي اللي هو لا سوسيتي انترناسيونال. دونك سوسيتي سي مجتمع، انترناسيونال دولي. رقم 17 النظام العام لوردر بيبليك. اوردر سي نظام، بيبليك سي عام. رقم 18 الجماعات المحلية لكوليكتيفيتي لوكال. كوليكتيفيتي اللي هي جماعات لوكال محلية. رقم 19 السيادة الوطنية لا سوفرينتي ناسيونال. سوفرينتي هي السيادة، ناسيونال وطنية. رقم 20 الشخص الطبيعي لا بيرسون فيزيك. رقم 21 الشخص المعنوي لا بيرسون مورال. دونك مورال سي معنوي، فيزيك سي طبيعي. لا بيرسون هي لا بيرسون اللي هي الشخص. رقم 22 مجلس الأمن لو كونساي دو سيكوريتي. سيكوريتي هي الأمن كما نعرفوا كل، والمجلس هو لو كونساي. رقم 23 الوظيفة العمومية لا فونكسيون بيبليك. دونك بيبليك هاي تعاودت بليزيغ فوا، دونك عدتوا تعرفوها معناتها عام، ولا فونكسيون اللي هي الوظيفة. رقم 24 الحقوق والواجبات لي دروا اي لي زوبليغاسيون. دونك لي دروا هي الحقوق، لي زوبليغاسيون اللي هما الواجبات. رقم 25 الممثل القانوني لو ريبريزونطون ليغال. ليغال تو سكي ليغال معناتها قانون او قانوني، لو ريبريزونطون اللي هو الممثل. رقم 26 اللي هي حقوق الانسان
اللي هي لي droits de l'homme. دونك droit شفناها ديجا قبل، معناتها حقوق de l'homme الإنسان. رقم 27 حماية الحريات الأساسية للمواطن، la protection des libertés fondamentales des citoyens. دونك la protection الحماية liberté حرية fondamentale أساسية des citoyens تاع المواطن ولا تاع المواطنين بصفة عامة. درك كيما راكم تشوفوا لهنا كاينة كلمات هي نفسها تتعاود. باغ اكزومبل تقولي لوا، تقولي ليغال، دونك سي تو سكي قانون. كي تقولوا باغ اكزومبل بيبليك هي معناتها عام او عامه وتبقى تتعاود. انترناسيونال اللي هي دولي تبقى تتعاود. سوسيتي تبقى تتعاود. كاين حوايج يبقاو يتعاودوا، معناتها افورس اللي تحفظوهم راح تولوا تعرفوهم من بعد، راح يبقاو هما نفسهم. وعرفوا حاجه باللي راه مهما يتبدلوا يعني لي بروف ويكون كل واحد عنده الكور تاعو، بصح هذوما كي شغل دي نوسيون دو باز، هذه كي شغل معلومات اساسيه راح تبقى ديما هي نفسها. كي شغل هذه مصطلحات قانونيه هي نفسها في الولايه دي، هي نفسها في الولايه الاخرى، وهي نفسها في الولايه الاخرى، وهي اللي محطوطه في البرنامج في الثلاثي الاول. معناتها راح تكون هي نفسها، راح تحفظوا، راح تكون بخاص كيف كيف. وش هو كي تركزوا اللي عطاها لكم البروف راح تسهل عليكم في الامتحان انكم تجيبوا نط ملاح. رقم 28 التعاون الدولي، لا كوبيراسيون انترناسيونال. كوبيراسيون اللي هي تعاون انترناسيونال دولي. رقم 29 الحماية القانونية، لا بروتيكسيون جوريديك. بروتيكسيون اللي هي حماية وتعاودت عدة مرات، جوريديك اللي هي قانونية، وهذا اسم كشغل مصطلح أساسي لازم تحفظوه، لازم تكونوا عن بالكم مش معناتها كلمة جوريديك. رقم 30 التطبيق الفوري للقانون، l'application immédiate de la loi. donc l'application هو التطبيق immédiat معناتها فوري في اللحظة هذيك بعد في ساعة دو لا لوا القانون. كما قلنا كلمة لوا راهي تتعاود، لازم تكونوا عن بالكم بها وش هو. درك لهنا شفنا بعض المصطلحات مع بعضنا ورايحين نحاولوا نحلوا سوجيات كيف كيف هكا بتلقاو روحكم موجدين للامتحان. كما قلت لكم قبيله شفنا مع بعضنا بعض المصطلحات القانونيه. قلت لكم هذوك المصطلحات القانونيه اللي هي اساسيه، لازم على اي طالب حقوق يكون عن باله بهم ولازم يكون حافظهم. معناتها ما تقدروش ما تحفظوهمش على خاطر هذوك هما لا باز واحد السي، لازم تكونوا كل عن بالكم بهم. ودرك راح نحاولوا نحلوا مع بعضنا بعض السوجيات بهكا توالفوا على الاسئله ونوعيه الاسئله اللي قادره تجيكم في الامتحانات، ومنطوط تدربوا شويه وتعرفوا بعض المصطلحات جديده. بس ديما نوصيكم ونقول لكم لازم تحفظوا المصطلحات والدروس اللي يعطيها لكم الاستاذ تاعكم، على خاطر داك هوش راح يجيكم في الامتحان، وهادو هم زياده وتعرفوا بهم نوعيه الاسئله اللي قادره تجيكم في الامتحان. نبداو مع بعضنا على بركه الله. الحاجه الاولى كما رانا نشوفوا لهنا اول سؤال عطاوها لكم هي ليتيد دو تكست، ومن بعد الاسئله تاعو. ليتيد دو تكست اللي هي دراسه نص، راح يعطيوكم النص ما تخلعوا منه ما والو، على خاطر النص هذاك يكون الاساس تاعو هي المصطلحات القانونيه، وهما يهمهم غير المصطلحات القانونيه. ومن بعد عندكم مجموعه من الاسئله، من بعد في الاخر حتعطيكم بعض المصطلحات القانونيه كما هنا راه يعطيها لكم بالفرنسي ولا المصطلحات، وانتم تعطيو الاسامي تاعهم بالعربيه. كما قادر هي تعطيكم المصطلحات بالفرنسيه وتطلب لكم الاسامي تاعهم باللغه العربيه. ها هي تيرمينولوجي معناتها مصطلحات. وكما رانا نشوفوا اوسي هاي كاينه في النص العربيه، دوك من بعد نفهمها لكم. نبداو مع بعضنا في ليتود دو تكست. L'étude du texte اللي هي les principes généraux des droits internationaux pénal اللي هما الأساسيات العامة تاع القانون الدولي للعقوبات. هاي محطوطة عندكم لهنا droit international pénal. كما راكم تشوفوا هو مصطلح قانوني اللي كنتوا حفظتوه ديجا، عطيته لكم قبيله في الدروس اللي كنت نفهم فيكم فيهم. لي برينسيپ جينيرو هو تانا مصطلح وعد علينا ديجا المصطلح هذا. لهنا راح تقراو نتوما النص. انا ننصحكم انكم اول حاجه ديروها تروحوا تقراو الاسئله باش تكون عندكم فكره وش هو الاسئله، ومن بعد ترجعوا تقراو النص. كي تكونوا تقراو في النص راح تسطروا على اللي تشكوا فيهم باللي هما الاجوبه، ومن بعد تعاودوا تريبونديو وتجاوبوا على راحتكم. Donc le texte لهنا وش يقول: le droit international pénal est le corpus normatif qui interdit certaines catégories de conduite peuvent être considérées comme des infractions graves.
راح عنا لهنا الشرح تاعو. القانون الدولي الجنائي هو مجموعة من القوانين التي تمنع فئات معينة من ارتكاب بعض السلوكات التي يمكن اعتبارها من الجرائم الخطيرة، وينظم إجراءات التحقيق ومقاضاة ومعاقبة هذه الفئات، ويحمل الجناة أو الجاني مسؤولية فردية. كنا نركزوا لهنا مليحة مع الفقرة الأولى تاعنا، راح نلقاو بلي راهي معظمها مصطلحات قانونية، يعني ماهيش هذيك اللي واعرة ولا حاجة، مصطلحات قانونية اللي تكونوا حفظتها. باغ اكزومبل لو droit international pénal هو مصطلح قانوني حفظتوه ديجا. لو كوربيس نورماتيف مصطلح قانوني. interdit كل نعرفوا واش معناتها interdit، معناتها يمنع أو ممنوع. كاتيجوري دو كوندويت كيف حتى هي مصطلح قانوني عم بالكم بيه. pouvons considérer ديك نقدروا نحيوها infraction grave مصطلح قانوني. procédure كيف مصطلح قانوني. enquête répression. دونك هادو كل عبارة عن مصطلحات قانونية تكونوا ديجا حافظينها، معناتها راح يجيكم النص ساهل، يكون البروف تاعكم ديجا أعطالكم في الدروس هاد من المصطلحات. نكملوا مع بعضنا الفقرة الثانية اللي هي la répression des violations graves des droits internationaux humanitaires est essentielle pour assurer le respect de cette branche du droit. De par la gravité de certaines violations, qualifiées de crimes de guerre, qu'il est de l'intérêt de la communauté internationale dans son ensemble de punir. لهنا المعنى تاع الفقرة هذه انه معاقبة الانتهاكات الخطيرة للقانون الدولي. دونك ريبرسيون هي معاقبة، لي فيولاسيون غراف اللي هما الانتهاكات الخطيرة، وكما نعرفوا دروا انترناسيونال هيومانيتير اللي هو القانون الدولي الانساني. قلنا هاد الانتهاكات اللي هي ضرورية لضمان احترام هذا القانون، فمن شدة بعض الانتهاكات تم وصفها بأنها جرائم حرب، ولذلك يجب معاقبتها، وهذا في مصلحة المجتمع الدولي ككل. الفقرة الثالثة اللي هي لو droit international pénal، قاعدين نشوفوا هنا بلي نفس المصطلحات القانونية تتعاود. droit international pénal اللي هو القانون الدولي للعقوبات repose sur plusieurs principes fondamentaux، donc est basé على عدة principes fondamentaux أساسية comme les crimes internationaux الجرائم الدولية inclut toujours plus d'éléments extraterritoriaux qui nécessitent une interaction plus grande entre les États. Et il est très urgent de coordonner le respect de ces principes. دونك لهنا المعنى تاعها كما راه نشوفوا فيه تحت. يقوم القانون الدولي الجنائي على عدة مبادئ أساسية، فالجرائم الدولية تشمل أكثر العناصر التي تتجاوز الحدود الإقليمية والتي تتطلب مزيدا من التفاعل بين الدول، فمن الضروري جدا التنسيق لاحترام هذه المبادئ. الفقرة الأخيرة واللي هي les États doivent respecter ces principes، donc على الدول والحكومات لازم عليها إنها تحترم هاد المبادئ. leurs principes nationaux المبادئ الدولية تاعها prévus dans leur droit pénal اللي محطوطة في القانون العقوبات الداخلي تاعها et les principes spécifiques contenus dans les instruments régionaux auxquels ils font partie. donc يجب على الدول أن تحترم هذه المبادئ والمبادئ الوطنية المنصوص عليها في قانون الجنائي الداخلي والاتفاقيات الإقليمية. هذا هو المعنى ككل تاع التكست تاعنا. دوك رايحين تاع النص اللي شفناه، دوك رايحين نعديو للأسئلة كيف راح تكون. لهنا راح نبداو مع بعضنا الأسئلة comprehension lexique، معناتها الأسئلة المتعلقة بالنص اللي راح تجيكم. السؤال الأول: Quelle est l'implication des droits internationaux pénal pour assurer le respect des droits de l'homme؟ قال لك وش هو التدخل ولا الطريقة اللي تدخل بها القانون الدولي للعقوبات به يضمن احترام حقوق الإنسان؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني: Comme sont-elles décrites les violations graves des droits internationaux humanitaires؟ معناتها كيفاه وصفه ما هدوما الاعتداءات الخطيرة، كيفاه وصفها الاعتداءات هذه على حقوق الدولية الإنسانية. التروزيام:
والسؤال الثالث mentionner certains crimes internationaux اذكر بعض الجرائم الدولية اللي صارت ولا مذكورة في النص هذا. كاين لي السؤال الرابع quelle est la relation entre la procédure pénale et la procédure civile وش هو العلاقة بين قلنا طبيعة العلاقة بين الإجراءات المتبعة في العقوبات، قانون العقوبات والقانون المدني. السؤال الخامس اللي هو traduisez l'extrait suivant en français ترجم هاد الزوج جمل للغة الفرنسية والترمينولوجي اللي هي المصطلحات. راح نجاوبوا على السؤال الأول اللي هو l'implication des droits internationaux pénal pour assurer le respect des droits de l'homme. وش هو نلقاوها في الفقرة الأولى بعد تاع النص. il réglemente les procédures régissant les enquêtes, il réglemente les poursuites et la répression de ces catégories, et il tient les auteurs de ces infractions pour individuellement responsables. بالنسبة للسؤال الثاني اللي هو les violations graves des droits internationaux humanitaires اللي مذكورين في النص هما des crimes de guerre. هذه هي الوحيدة اللي كانت الجريمة الوحيدة اللي مذكورة في النص. les différents crimes internationaux مختلف الجرائم الدولية. عندنا les crimes d'agression, les crimes de génocide, les crimes contre l'humanité, les crimes de terrorisme international, les crimes de corruption. هادو كل تلقاوهم مذكورين في النص، هم في الفقرة الأولى كلهم مذكورين. السؤال الرابع la relation entre la procédure pénale et la procédure civile اللي محطوطين هاهم في التابلو. الرولاسيون كاينه لي باسيف اللي هما الخصوم او الاطراف النزاع، وكاينه لا بين اللي هي العقوبه. بالنسبه لا بروسيدور بينال عندنا لي ريبريزونطون دي كوميونيتي هما المينيستير بوبليك والكريمينال معناتها المتهم ووكيل الجمهوريه. لا بروسيدور سيفيل عندنا لا بيرسون كي ا سوبي لو دوماج طرف المتضرر والبيرسون ايان كومي لو كريم اللي هو مرتكب الخطأ. بالنسبة للعقوبة يا إما تكون السجن يا إما تكون غرامة مالية يعني لا بريزون ولا لاموند. بالنسبة لا بروسيدور سيفيل يا إما الإندمنيتي فيرسي على لا بيرسون ليسي معناتها التعويض يدفع للشخص المتضرر ولا هذا هو يعني يكون غير كاينه تعويض برك. نعديو الآن للترمينولوجي اللي هما المصطلحات. عندنا الجينوسيد معناتها إبادة جماعية، لي فيولاسيون انتهاكات، رقم 3 على ريبريسيون اللي هي القمع، رقم 4 لا كوميونيتي انترناسيونال اللي هي المجتمعات العالمية، رقم 5 إليمون إكسترا تيريتوريو اللي هو عناصر خارج الإقليم، رقم 6 كوبيراسيون بينال التعاون الجنائي، رقم 7 جوريديكسيون ناسيونال محاكم وطنية، رقم 8 ديكريم ترانسناسيونو الجرائم العابرة للحدود، ورقم 9 لا كوريبسيون اللي هو الفساد. هكا كنا شفنا مع بعضنا اليوم بعد في السوجي هذا بعد الأسئلة كيفاه يجيو في الامتحان. ودركا راح نزيدو نحلو مع بعضنا موضوع آخر بهكا تديو فكرة واضحة على مقياس المصطلحات القانونية وتعرفوا أكثر نوعية الأسئلة اللي قادرة تجيكم، وفي نفس الوقت راح تتعلموا مصطلحات قانونية جديدة تضيفوها للقاموس تاعكم. نبداو مع بعضنا لهنا لوبوزيسيون سيغ شيك اللي هي المعارضة على الشيك. كما راكم تشوفوا نفس الطريقة في كل مرة. لهنا عندنا النص اللي هو دراسة النص، ومن بعد عندنا الأسئلة المتعلقة بالنص، وفي الآخر راح تكون عندنا مصطلحات اللي رايحين نترجموها للغة العربية. نبداو مع بعضنا دراسة النص. l'opposition sur chèque اللي هي المعارضة على الشيك. Le titulaire d'un compte ne peut former opposition qu'en cas de perte du chèque, vol ou utilisation frauduleuse, imitation de signature par exemple. دونك لهنا قالك اللي عنده كونت سواء بنكير سواء في لابوست ما يقدرش يدير المعارضة على شيك غير في زوج حالات. الحالة الأولى إنه يكون ضيع الشيك تاعو، والحالة الثانية إنهم يكونوا سرقوه له ولا داروا له احتيال بار اكزامبل استعملوا السيناتير تاعو ولا التوقيع تاعو ولا حاجة واحدة أخرى كيما هكا.
نكملوا مع بعضنا الفقرة الأخرى. lorsque l'opposition est fondée sur un autre motif c'est-à-dire كي تكون المعارضة تاع الشيك بازي ولا تستند على سبب آخر ميزابار السبب اللي هو ضياع الشيك ولا السرقة والاحتيال، لهنا لا بانك ne peut refuser de payer le chèque معناتها ما تقبلش la banque انها تخلص le chèque. Ainsi vous ne pouvez donc pas faire opposition au chèque pour annuler une commande si la marchandise commandée n'est pas livrée dans les délais, si elle n'est pas conforme au bon de commande ou si tout simplement vous avez changé d'avis. قال لك لهنا ما تقدرش دير اعتراض على الشيك والبنكة ما تقبله لكش في حالة انك بار اكزومبل كومونديتي سلعة على واحد وعطيتي له الشيك تاعك انت مسيني ومن بعد انديري ما وصلتكش السلعة في الوقت حبيتي انت دير اعتراض على الشيك هذيك، لهنا البنكة ما تقبلك. ولا في حالة انه بدلتي رايك ما عادتش عجباتك السلعة ولا السلعة اللي وصلتك ماهيش هي نفسها اللي طلبتها، في الحالات هذه كل ما يصلحش دير الاعتراض على الشيك وما تقبلهولكش البنكة، معناتها راح تكمل تخلص عادي جدا. Vous devez faire opposition le plus rapidement possible. Cela permet de vous dégager de toute responsabilité. Les sommes litigieuses payées par des chèques présentés à votre banque après opposition ne vous seront pas ديبيتي. دونك لهنا انت في حالة ما صرالك سرقة فول ولا صرات لك باخت راحلك ولا احتيال ولا لازم في اقرب واسرع وقت تروح تديكلاري باللي راهم صرالك هذا البروبليم بهكا اي حاجة تصرى بالشاك هذاك ولا اي مبالغ يخرجه ولا حاجة ما تتحسبش انت عليها وما تكونش ماشية على حسابك انت. Si vous préférez vous présenter directement au guichet de votre banque afin de remettre votre opposition en main propre, n'oubliez pas de demander un reçu et conservez-le. كان حبيتي تروح ديريكت للبنكة وديكلاري باللي راهو راحلك ولا سرقولك ولا باللي راك ما عدتيش مسؤول على هذاك الشيك، لهنا لازم تتأكد من انك ديتي البون اللي محطوطه فيه وتستحفظ به مليح باه بعد كي تصرى حاجه انت تبريزونتي الورقه ديك وتقول باللي راك خاطي انت اللي صرالو المشكل ولا اللي جبد السوارد. سي ان شيك Si un chèque que vous avez rédigé et remis à son bénéficiaire a été perdu ou volé, celui-ci devra adresser au courrier à votre banque. Dans cette lettre, il devra confirmer avoir perdu le chèque dont il précisera le montant ainsi que le numéro en cas de perte et il s'engagera en outre à ne pas le représenter à l'encaissement s'il le retrouve. لهنا كي تكون انت مديتي شيك لعبد واحد اخروش العبد هذاك راحلو ولا صرات حاجه لازم يروح يديكلاري باللي راهو في البنكه تاعك انت باللي راهو هو ما عادش عنده الشيك هذاك وباللي راحلو معناتها ما عادش هو مسؤول عليه وما يديرش احتيال ويروح من بعد بار اكزومبل من بعد ما يقول لك راحلي يروح يجبد السوارد هذوك من وراك انت. دونك لازم سير بلاص يروح يديكلاري باللي راحلو الشيك. دونك هذا لهنا هذه هي دراسة النص وهكا تحاولوا انكم تشرحوا تفهموا بالعقل النص تاعكم وديما اول حاجة ديرها انكم تقراوا الاسئلة قبل ما تقراوا الشرح تاع النص. دونك نروحوا للاسئلة. dans quel cas peut-on faire l'opposition c'est-à-dire في اي حالات نقدروا نديروا المعارضة هذه ولا l'opposition. لهنا راهو المصطلح القانوني opposition sur chèque. Deuxième تاني سؤال اللي هو citer les conditions dans lesquelles l'opposition est annulée. كما راكم تشوفوا لهنا راهي تقريبا نفس الأسئلة تتعاود كما سؤال في النص السابق حتى هو طلب لنا citer معناتها أذكر هادو الكلمتين تحفظوهم بتشفعوا على الأسئلة. لهنا قالك أذكر الظروف اللي تقدر تدير فيها l'opposition ولا تانيلي الشيك تاعك. السؤال الثالث comment faire opposition كيفاه ندير المعارضة ولا l'opposition. السؤال الرابع donner les définitions des termes suivants مد التعريفات تاع هادوما المصطلحات شيك دو بانك شيك باغي. السؤال الخامس traduire l'extrait suivant en arabe. قبيلة في السوجي اللي قبل أعطاونا إن نترجموا هذيك الجملة للفرنسية ولهنا أعطاونا به نترجموا هذه الجملة للغة العربية اللي هي le chèque est écrit par lequel le titulaire d'un compte اللي هو littéraire dans l'ordre à sa banque le terrain de remettre à un tiers bénéficiaire le porteur sur présentation de cet écrit une somme déterminée et lui
apparaître non est disponible. donc لهنا برك تحاولوا انك راهي تقريبا مصطلحات قانونية، يعني شيك تيتولير مد اللي رايح يخرج السوارد لوردر دو بانك تيير بينيفيسير. دونك هادو كل راهم مصطلحات قانونية. راح تحاولوا انكم تبازيو اكثر على ترجمة المصطلحات القانونية اللي تكونوا حفظوهم ديجا المصطلحات هذوك، ومن بعد تحاولوا انكم تشكلوا بركة اعتذر قلت ومن بعد تحاولوا انكم بركة تشكلوا جملة بهدوك المصطلحات القانونية، معناتها تحكموا هذه الجملة تسطروا على المصطلحات القانونية اللي فيها، تروحوا ترجموا هدوك المصطلحات القانونية اللي كنتوا حافظينهم، ومن بعد تحاولوا انكم تشكلوا جملة بهم حتى تكون في اللغة العربية تاعنا نفس الشيء، تروحوا تسطروا عليهم اللي هما باللغة العربية، تترجموهم من اللغة الفرنسية كما كنتوا حافظين اساميهم باللغة الفرنسية، وتحاولوا انكم بعد تشكلوهم في جملة. الترمينولوجي اللي هي المصطلحات كما قلنا عندنا مجموعة مصطلحات رايحين نجاوبوا عليه. لهنا راهي الإجابة رانا شفنا لهنا تقريبا نفس الترجمة تاع النص، وراح نشوفوا الأجوبة. الجواب الأول قالك أخي قلنا في السؤال الأول وش هما لي كا اللي نقدروا نديروا فيهم لي بوزيسيون. لو بوزيسيون انتم راح تروحوا ديريكت تفركتوا لهنا وين مكتوبة كلمة كا، ها تقرأ الجملة الأولى هاي opposition formée opposition كون كا دو، هذه ما تحتاج انك تكون تعرف اللغه الفرنسيه، تقدر بكل سهوله تخرجها. هاو كاينه التيري الاولى وكاينه التيري المطه الاولى، المطه الثانيه هاي بيرت دي شيك، المطه الثانيه فول او utilisation frauduleuse، تكملوا حتى وين تلقاو نقطه، هاي كاينه نقطه بعد نهايه القوس، تهزوهم كيما راهم وتحطوهم وتجاوبوا بهم. سيتي لي كونديسيون ليكال لوبوزيسيون اي انولي، نفس الشيء ديما تلقاوهم في النص، تروحوا برك تفركتوا على الجمل. Là, les conditions dans lesquelles l'opposition est annulée sont lorsque la marchandise commandée n'est pas livrée dans les délais, si elle n'est pas conforme au bon de commande en cas de changement d'avis. قبيله قلنا باللي راهو كاينه حالات ما تقدرش دير فيها لو بوزيسيون ما تكونش مقبوله. هاي لهنا مكتوبه lorsque l'opposition est fondée sur un autre motif la banque ne peut refuser de payer de chèque. معناتها كي تكون كاينه سبب اخر من غير السبب تاع السرقه والاحتيال ما تقدرش ترفض البنك. لهنا تلقاي vous ne pouvez donc pas، vous ne pouvez pas معناتها حاجه ما كانش ما تقدرش، تروحوا تهزوهم كيما راهم لي وين محطوطين بالفاصله وين تلقاو نقطه تحبسوا. لهنا هاي وين كاينه نقطه راكم تقراو حتى تلقاو شونجي دافي بحدها نقطه. لهنا يحبس السؤال معناتها تروحوا ديريكت تهزوهم كيما راهم بعد ما نص الاجوبه، تروحوا تفركتوا برك على الكلمات اللي كاينين في السؤال اللي يشبهوا للفقرات وين في النص وتخرجوهم وتروحوا تكتبوهم برك حتى ما عرفتوش معليش، يعني مهم انكم تكتبوا المطلوب. سؤال الجواب الأخير les étapes pour faire une opposition sont prévenir au plus vite votre établissement bancaire par téléphone, signaler la perte ou le vol du chéquier à la gendarmerie ou à la police. Troisième, confirmer sans délai votre opposition par écrit à votre banque par lettre, recommander avec accusé de réception avec indication des numéros de chèque en cause si vous les connaissez et adressez. Lui, un double de votre déclaration de perte ou de vol s'il y a eu lieu. لهنا يا اما تكونوا حافظينها ديجا عطاها لكم الاستاذ في الدرس، يكون معناتها كيما تلقاوش الجواب في النص معناتها هذا راهو عطاه لكم في الدرس تاعكم وحفظتوه، ولا تقدروا تفركتوا مام هنا تقدروا تلقاو في النص باللي راهي من بعد الحالات كما هي قلنا بلي لازم تشقى انت للبنكة، ولا الحالة تاع انه كي يكون واحد اخر يديكلاري حتى هو بلي راهو راح له الشيك ماهوش هو المسؤول عليه. الريبونس كات لي ديفينيسيون عادة ما تكون عطاها لكم الاستاذ ديجا وراح تزيدوا تحفظوها بك وتحطوها كيما راهي. chèque de banque, chèque émis par le banquier à la demande des clients directement au bénéfice des créanciers après avoir débité du compte des clients la somme correspondante. Ce chèque a pour effet de garantir aux bénéficiaires l'existence de la provision pendant le délai légal de la validité des chèques. دونك هذا هو وش معناتها شيك دو بنك، راهو شيك بركة يمد واحد الواحد باهي يجبد به السوارد. الحوايج اللي تضمنوا انه يكون موقع كي تشوفوا البنكة راح تمد سوارد لهداك العبد. Le chèque barré, chèque non indosable sauf au profit d'une banque. Il ne peut
être directement encaissé par le bénéficiaire du chèque qui doit le remettre à son banquier, se fait remettre les fonds et crédite le compte du bénéficiaire du chèque. Donc chèque barré ماهوش كيما شيك دو بنك. شيك دو بنك يقدروا يخرجوا به صوارد. الشيك باري ما يقدرش، ما في حتى بينيفيسي، ما في حتى منفعه، ما يقدرش يخرج به صوارد. اصلا ما تقدرش تمد لواحد شيك باري ميزابار في حالة انه كانت البنك تسالك ولا حاجة تقدر تدفع لها شيك باري كشغل كضمان ولا حاجة، حتى ان انت تقدر تدفع لهم الصوارد اللي عليك كما نقولوا احنا. لهنا المصطلحات اللي هي ترمونولوجي: اوبوزيسيون معارضة، فرودولوس تدليس ولا احتيال، فيدوسيير موثوق به، فالسيفيكاسيون تزوير، إيميتاسيون تقليد، بينيفيسيير مستفيد، كريديتور دائن، ديبيتور مدين. هكا نكونوا تعلمنا مجموعة مصطلحات جديدة باه نقدروا نستعملوها، وتأكدوا انكم تستعملوا كل مصطلح والاسم تاعو الفرنسي اللي معاه بعدها باه ما تخلطوش المصطلحات. هكا شفنا بعض انواع الاسئله. كما شفتوا راهي الاسئله تكون تقريبا ديما نفسها، معناتها يكون عندك نص والاسئله تكون كاينه بعضها متعلق بالنص وسؤال بركه ولا زوز اللي اعطاه لكم الاستاذ في الدرس، وتكون كاينه بعض المفردات اللي تكونوا حفظتوها من الدرس وجاتكم كيما راهي بعد تحطوا اسمها كيما راهي بعد، معناتها اكتبوا وعاودوا حتى تحفظوهم هذوك المصطلحات القانونيه. هكا نكونوا درنا مراجعه عامه لهذا المقياس اللي هو مقياس مصطلحات القانونيه. اللي ما فهمش حاجه يخلينا الاسئله تاعو في لي كومونتير لتحت، وما تنساوش تدعمونا في الانستغرام طرفي شيماء، وفي لاباج تاعنا تاع الفيسبوك، وفي اليوتيوب شير لاصحابكم الكل باه كل تستفادوا مع بعضكم وتراجعوا كل كيف كيف.